الناس اليوم من المصلين للأسف يلحون على الإمام بالجمع، ويعني لا ينتبهون إلى أن أيضا حتى الجمع عند من قال بالجمع يضعون له شروطا، منها وجود السبب، أنه عند الجمع يكون المطر موجودا مثلا. وما هو المطر الذي يكون موجودا؟ هو المطر الذي يبل الثياب، الذي يكون فيه مشقة. أما بعض الناس يجي هذا المطر بالعكس يفرح فيه ويتمشى فيه، إذا كان ديمة ولا كان رذاذ لكن المقصود بالمطر الذي يجمع فيه هو المطر الذي تحصل معه مشقة. ومما يدل على الجمع في المطر ما أثر في الأثر عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه صلى مع أهل المدينة وكانوا يجمعون في الليلة المطيرة الشاتية، يعني كانوا يجمعون فيصلي معهم، فيدل ذلك على موافقته لهم وعلى أنه مما هو مشروع أنه يجمع بين الصلاتين في حال المطر.